تمتع بالحياة والحب. الطفل طبعا اكيد وانتوا عيال صغيرين كنتوا تجروا تطلعوا شجر مثلا، الولاد البنات يقعدوا يعملوا عرايس مش عارف حاجات من دي، بس كنتوا مستمتعين. احنا على كبر بنشتغل، بنجيب فلوس، بنربي عيال، بنخدم، بس نسبة المتعة في الحياة ضعيفة. مع ان ربنا لما خلقنا زي آدم وحواء تو انجوي، للمتعة. ربنا مش ضد الاستمتاع، بس بالمعنى البريء النقي من غير خطية. يعطينا كل شيء بغنى للتمتع. هو مين قال ان ربنا ضد انك تبقى فرحان وبتضحك من قلبك؟ احنا شفنا البابا شنودة قديس كان ابتسامته جميلة وكان يضحك كتير. سيدنا أنبا ميخائيل كان وديع زي الأطفال في آخر حياته وروحه جميلة. مين قال القديسين دول مكشرين ومكلضمين ومتجهمين ومكهربين الدنيا؟ ما كانوش كده. الحياة مش كده، هم بسطاء زي الأطفال. طيب ما احنا عاوزين نمشي في السكة دي، المتعة الطبيعية النقية. والمتعة أجمل ما فيها الناس على فكرة، لأنه أكتر حاجة فرحت آدم حواء، لأنه الإنسان عموما ربنا خلقه للإنسان. أجمل هدية ربنا اداها للإنسان الإنسان، اداله الشمس والقمر والنجوم والزرع والبهايم كل ده ليه. بس أجمل هدية كافئ بيها ربنا الإنسان هي الإنسان نفسه. أما الشيطان بوظ الخطة وخلى الإنسان نكد الإنسان، عدو الإنسان. لكن الشكل الطبيعي إيه؟ اتمتع بالناس اللي حواليك، اتمتع بوالديك، اتمتع بولادك، اتمتع بإخواتك. ليه تدخل في مشاكل؟ اتمتع بزمايلك في الخدمة، اتمتع بمخدوميك، لأن في جانب دائما إيجابي مضيء بس أنت مش بتركز فيه. الطفل أنصح منك هنا، بيعرف يلعب مع أصحابه متخطيا الفروق اللي أنت مش عارف تتخطاها، بس هو بيتخطاها بمنتهى التلقائية. وتلاقي أطفال ساعات مفترق السن والكالتشر وعارفين يلعبوا مع بعض. العب، اضحك، اسمع، اتكلم، اخدم، افرح، نام، اشبع نوم، بس مش بقول لك على حساب الصلاة. لكن التعبير جميل في المزمور لما يقول يعطي أحباء نوما. هو النوم خطية؟ مش خطية. ما تكون مجهد وتنام، ده النوم نعمة. اللي جرب فيكم قلة النوم يوم ما بينام بيشكر ربنا بجد. طب وماله احنا لما بنشوف الأطفال نايمين نوم عميق؟ ما دي أحد نعم ربنا اللي احنا كبار محرومين بيها بسبب المخ الفولت عالي فيه.